Okay، المعبد بالقطب راح اجل، هسه راح اروح منطقة عسكرية بيها هواي loot، كلش هواي loot، واشياء هم ثمينة. احتمال القى بيها بطاقة مال ال bunker. هذا ال bunker جوا القاع، اذا اقدر اوصل له عنده بطاقته حصل loot هواية. بس عن طريقي المنطقة اسمها Area 42، هي هاي. زين، واحد فاتح البوابة. هذا لاعب. Hello. طبعا طريق مسدود. شو هذا الوحش؟ منين طلعت انت؟ ما تقول لي. انا افضل لو خلص من هذا. ما يموت طبعا، يراد تحت الذخيرة كلش قوي، بس حاول اراوغه. سريع. لاعب هذا. الاقي اللي يفتح لي بوابة. Hey, could you please open the gate for me? Thank you, dude. والله شريف. يلا مقابل انا واخذت الزومبي، انا شو تريد بعد؟ هاي البوابة بس لا مسدودة؟ مفتوحة نعم. وخر تصافني بنص. زين هاي شو يفتحها؟ شوف والله على الطريق. لا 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 مسدود. قد مزعجين. هسه وقت تقلج. هذا شنو الاقتراس هاي؟ سوي لكم طريقة عادي. يلا بعد اذا تزم الحق. هو اصلا شرد، قال بعد شيك الظهر. okay كله اعتقد قبل. اي نعم كله قبل. نمر. بوابة، اي الحمد لله بوابة مفتوحة. خايب لو مو نمر. ايش بيها اللعبة تقطع خاطر الله. عجيب. طيب بعد. دخيلك ربي بس لا يجي حقني النمر. لا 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 لا، مو بالماي. احترقت بعد، راحت السيارة. هالسيارة راحت، انا اقدر تطلع شلون؟ ما نريد نطلع من السيارة. هاي 150,000 هيج راحت. انه ولاق. نعطل الإشارة ذني. هاي area 42. فيها loot كلش قوي. شغل لي لو ما يحتاج. من نوصل؟ ضباب. هسه يتحتم علينا نشغل. ايش عندنا؟ hammer optic يصير على هذا؟ okay شوف شلونها. western يعني كل شي ما بيها. هذا نبني اتذكر بيه loot هم زين. Loot loot loot، وين الدرج؟ واللي هو كلش عالي. BKB. ذاكياته. بس كنت تمشي على خير، تمشي على خير. ايش عجب ما مات؟ احنا ما متفقين على هيك. طعنه من الخلف تقتل. هسه شو نسوي؟ اروح هناك، خلي حبسه هذا. تعال، وينك انت؟ وين راح هذا؟ ها، اركض ورا الثيابه. 50. ايش قد قافل علي هذا الكلب؟ يضربون بالمروة، هذيك بس وراي. صوته والله ينشف القلب هذا. هي نعلو صفحته. غيتو ولك شد بروحك، وين؟ احسدك هيجي، بس المشكلة شو ما يضي يموت. قد ارواح هذا damage. اسمع صوت. صعدولي. طقه. خرب حظي. هذا شنو هذه كلش قافل علي. ما كنت دخل ذاك الزومبي، ذاك البشر مو انا. عافية عافية، نعلو صفحته. هاي بخر عني، خرب لي وماكي والله. بس انا اذا شنو هذا يكبر شيء هاي او اول مرة اشوف انه يوقف على حيله. انا ايش طبب من هنا؟ شو الدور يعني؟ يما فالح خارب شكلك هي والله، وخر عني انه مو شافني. اطفر اطفر، الباب وين؟ الباب. امه احترقت. انا بعد الدرج وينه؟ الدرج. صار؟ شنو الفيلم؟ بس لون وين؟ اصعد. صعدك ما تقدي. ماكو شي هنا. وينك ما تقدي؟ خرب شكلك. زين شنو هذول؟ مومياء. خرب أهلك خرعتني. هاي ناكت لوك حين عصر عصر كلاب السود. صدق هو هذا معنى الحقيقة حصلت كلاب السود. خلي اشيل منه هذا، اطلع منه وافتح الباب. هاي ال toxic zone ما اقدر اوصل لها. mutant قوي. هواي زومبي او يحتاج هواي ليموتون. 5 طلقات عندي بس. يا اخي موت. احتاج ماي. دخلت هيك اماكن صدق تدوخ. اها هالباب منو فتحه؟ حلو هذا الجاكيت نفسه بس اللون احلى. Oops. اوف هذا تكون بس واحد. يا واحد ذاك واحد همينه. اثنين Barretts. يلا عندكم كلكم تجون او بالاحرى بس شافوني. بس هاي المتاهة شلون ابدي بيها؟ شلون اقدر اوصل لهاي والله؟ هاي بعد ما حد فاتحها. عبالك يدري بيها بعد السالفة ما بيها حظ. ها، شنو قناص؟ الطاقم هذا كلش.